اليوم الذكرى 75 على ميلاد الشاعر الغنائي محمد حمزة، والذي تغنى بكلماته نجوم الزمن الجميل، من بينهم عبد الحليم حافظ ونجاة وشادية. أيضا التقرير التالي بيلقي الضوء على مسيرته الفنية. نتابع. سواح وماشي في البلاد، سواح وموعود زي الهوى، كلها أغنيات كانت محطات أساسية في نجاح العندليب الأسمر عبد الحليم حافظ، لكن الكثيرين لا يعرفون أن وراء تلك الروائع مبدع واحد هو الشاعر محمد حمزة، الذي ولد في 20 من يونيو من عام 1940 بالمنيا، وتخرج من كلية الآداب جامعة القاهرة. بدأ حمزة حياته كصحفي في مجلة روزا اليوسف، وعرفه الجمهور كشاعر غنائي لأول مرة عام 1963، عندما غنت فايزة أحمد من كلماته أؤمر يا قمر. إلا أن نجاحه الأبرز كان مع عبد الحليم حافظ، الذي قدم مع محمد حمزة الكثير من أغانيه مثل جانا الهوى ونبتدي منين الحكاية ومداح القمر، كما غنى من كلماته هاني شاكر وأصالة ووردة. وفي 18 من يونيو من عام 2010 توفي الشاعر محمد حمزة، لتفقد الأغنية العربية أحد أبرز كتابها.